السلام عليكم. تنشكر كاع اللي تضامن معنا على قبل ملاك خارج الوطن وداخل الوطن، وكاع اللي تيكتب التعليقات ديالو. تنشكر كاع الناس، وتنجاوب على ام حنان، على الام ديال ملاك اللي هي حنان. تنجاوبها على الهضرة اللي قالت. كاين قالت لك غموض، كاين قالت لك شي حاجة اللي ما كاينه حتى شي حاجة اللي غتضرقها على بنتها، وما كاين حتى شي حاجة غير على بنتها. بشهادة الجيران وبشهاده الناس ديالنا، حتى شي واحد ما فرق على ولادها. هي حنا اللي خطبناها، وحنا اللي جوجناها، وحنا اللي درنا لها العرس الكبير. ماشي ضيعناها، ما ضيعناش في حقها، كل حاجة في حقها ما ضاعت فيه، وعاش معانا وعندها برطمه الفوق ديالها. المهم نفست ولد تزوجت عندنا ونفست عندنا وبقات عندنا حتى كبروا، خلات وليداتها. كتاب اللي كتب بينها وبين عبد الهادي، داكشي بينها وبين راجلها. اما حنا نهار اللي خرجت بشهادة العائلة ديالها وبشهاده الناس اللي تعرفونا، اما الوقت اللي خرجت من الدار حنا الجميلة البوطه ما شعلتش عندنا نهائيا، بصفة نهائية البوطه ما شعلتش، وحنا داو حبابها من عندنا بالبكا. امي مرضت فيها، امي عمرت اربعة العمرات وهي تطلب في الرجوع ديالها. امي حجت وتطلب في الرجوع ديالها بان لولادها، وهي كانت تجي من السيمانة من 15 يوم 15 يوم، وربي شاهد على ما تنقول، من 15 يوم 15 يوم تتجي راه تسمعني وتجاوبني، تتاخذ لي داكشي ديال ال pâtisserie، دانونات وبشكيطوات. هذا هو المصروف ديالها مع ولادها. هادشي اللي كاين، ما كاينش حاجة اخرى ولا تقول شي حاجة مغمضه، راه ما كاين حتى شي حاجة مغمضه. اللي كتب بينه وبين راجلها داكشي بيناتو بينه وبين راجلها، ما عمرو ضربها، ما عمرو عيرها، ما عمرو قال لها شي كلمة، وربي شاهد. ونهار اللي كبروا الوليدات دخلت انا ملك ال privé اللي قدامنا، بابنا على بابها، من قوة ما حنا مزيانين مع الجيران ومزيانين مع الناس، راه بشهادة المدير ومول المدرسة. مول المدرسة راه طلع في ال live ديالو ودوت على حق ملاك، ان حتى شي حاجة ما خسرنا عليها. وتنعيط لها وتتقطع لي التليفون في المناسبات، في الاعياد، في باش ما نقولش ملاك ولا وليداتها، بغيت انا تشوف وليداتها. هي داكشي عطاها الله سبحانه. تنعيط لها، اخر مرة قطعت التليفون، بدلت النمرة، ما بقاش عندي فين نتصل بها. ومؤخرا ربي شاهد عليا وربي فوق مني، ما كايناش شي شهر دابا هزيت ريان معايا اللي هو ولد حنان، ومشيت لدرب السلطان، ومشيت عند خالها، عند راجل خالتها، راجل خالت ريان اللي هو ولد عمة حنان. شوف تبارك الله ريان ولا راجل، قال لي ملاك، قلت لي ملاك تبارك الله ولات عزبه ولات مرا، وفين هي حنان؟ وقال لي الله يصيب. هذه الكلمة اللي خسر عليا، ها هو غيسمع ويجاوبني حتى هو، راه شهدني شهد الاخرة. اما باش تقول لك شي حاجة ولا هي مشات مع شي ناس خدمت عندهم، دفعوا لها في شي بريطمه بقات مكملاها. جيت انا الدري ما قراش فيا انا هادشي في كورونا، في كورونا مالين المدرسة تيسمعوني، راه ما نكذبش انا، الناس يكذبوا الميتين، انا ما راه حيين هاد الناس يجاوبوني. وانا غاده هزه رحيلي غادي مخيمين في سيدي رحال، عندنا الدار في سيدي رحال، غادي مخيمين. طلعوا لي من الشرجم، قال يا امينه، قلت لهم نعم، قالت لي بغيناك. هادو مالين المدرسة privé، طلعت عندهم بشهاداتهم باقي نحيين ويجيبهم يقولوا فهمهم. قال يا امينه طلعي، قلت لها شنو اخويا؟ قال يا ريان راه ما عطاناش وراه ما يمكنش نضيعوكم نتوما، رغم داير ليا الثمن وربي فوق مني، ما دايرش الثمن ديال التلاميذ. مالك قرات فابور برحمة باهم وصى علينا الله يرحمه، وريان تنخلص داكشي اللي بغيت انا ولا قديت عليه انا. مني ما عطاتنيش جاتني مع كورونا، ما بقيتش في غندي كاع المدارس بشهادة المدير. ها هو كاين السي عبد الرحيم الله يرحم ليه الوالدين، دار طونوبيل قلب ليا المدرسات وداني جي النهضة privé حتى هي، ودخلته تم بوجه السي عبد الرحيم، وقلت لها شوفي ملاك مكفله بعمتها وحنا نتعاونوا على ريان وما نضيعوش، دري زوين ونقي ما ندوش المخزن، نكملوا معاه. هنا جات عطاتني النص الشهر الاول الشهر الثاني، المهم العام الاول مني خرجتو ثاني ما عطانيش، درت الالتزام مع مالين المدرسة انا قايله ما قراش الدري من داك المشاكل وداك الشيء، قايله ما قراش غتهزيه، درت معاهم الالتزام في المقاطعة مع ال privé، ما عطانيش هزيتو ديتو المخزن. تعطلات وداكشي اللي كان ديال كورونا، ما كايناش قرايه ما كاينش. نقزات اختي قالت لي عيطي لماما وقول لها تجي نشوف واش نديرو في ريان، راه ما نضيعوش ندفعو للمخزن نعتقو ندو ال privé. قالت لي لا ولدي انا ما قاداش، عندي مسؤولية. هذه هي، وربي شاهد عليا، ربي فوق مني، الا كذبت ما تسمحش ليا. هذه هي الهضره. قطعت الصلة بيننا وبينها، قطعت التليفون، قطعت كل شيء. نهار اللي مات بنتها حنا اللي قلبنا عليها وحنا اللي جناها ومشاو الجيران. كانت جالسة مع اختها في درب السلطان حدا قصرية عزيزه، تما فين مشات، ومشاو جيراننا اللي جابوها، جيراننا مالي الدرب اللي مشاو صيفطنا بالدار، وهما اللي مشاو داروا اتصال بيناتهم، عاد جات اللعزه. وهذا ما كاين، راه ما كاينش شي حاجه. راه عبد الهادي عمرو ما حك عليها. عبد الهادي قال انا كتاب اللي كتاب على راسي، وانا ما بغيتكش تضيعي وليداتك، رجعي لوليداتك. بغات ترجعي قانونيا معاك مرحبا، بغيتي ترجعي تشوفي وليداتك راه ما كاينش اللي حابسك منهم. وحنا راه بشهادة الكل وبشهاده الجيران وبشهاده اي واحد، غتخرجوا للدرب وتسولوا واش حنا مانعينها. حنا ما مانعينهاش، ما مانعين. انا ربيت الكبده، حتى هزيتهم من الحيمه، هزيتهم من الحيمه، ولدتهم عندنا، نفست عندنا، بقاو عندنا. هي دبرت بنتها في الصح وتتخلي لي التربية وتطلع هي الصح ناس محدا راجلها. وانا ماشي ضد هادشي، حتى انا بغيتهم. انا كنت مسافره، كنت خارجه ارض الوطن، ومن وقع المشكل الحنان والعبد اضطريت دخلت نهار بنهار، ما كملتش هذاك حتى داكشي اللي عطيني فيه الفيزا ما كملتوش. ودخلت، اش دخلت على قبل ولاد خويا، ما بغيتهمش يضيعوا، ما بغيتش ولاد خويا يضيعوا. هادشي اللي كاين. اما راه ما كاين كذوب، ما كاين حاجة. وانا مستعدة دابا نضحي باي حاجه، نضحي على ولاد خويا. انا مستعدة لحد الان نضحي على ولاد خويا. انا كبرتهم لحمه وما نسمحش فيهم. ماشي ما نسمحش فيهم بان ما نعطيهمش المهم تاج راسي، تجي تجلس وتشوفهم وتخرجهم وتدخلهم. ما عمرها جات طلبت قالت لي بان نخرجهم ونديهم، ما عمرها. كانت تتجي عندهم وتجلس عندهم، تتجي مع 2 العشية وما تتجي مع 5 العشيه، ربي شاهد عليا، مع 5، وهي تتسمع فيا. وراه تشوف الفيديو غادي تمسخني الا قدرت وتخرج الغد الاخر مع 5. تدير ثاني السبت لا، والسبت ثاني تتجي. هذا هو اللي كاين. اما راه ما كاينش حارمه من ولادها ولا من تستغل ولادها، ولا حنا بغيناهم حتى كبدتنا. ما يمكنش نعطوها البراني يهزوها، ما يمكنش نعطوها نصيفطها عند عائلتها تهزها، حتى ما عندهاش. دابا دارت ما حبسناش، الله يسهل عليها، هي خدمت ودارت. انا ما بغيتش نخدم على قبل ولاد خويا، انا ما تزوجتش على قبل ولاد خويا، انا ما ضيعتش شحال من حاجة على ولاد خويا. حتى علاش كبرت الكبده على ولاد خويا؟ الحمد ما نعطيش البراني، الحمد ما نعطيش واحد اخر، حتى ما كاينش غادي يفهم ولادي قدي انايا. انا اللي تنفيق، انا اللي تدي الحمام، انا اللي تنلبس، انا اللي تنوقف اي حاجه. انا ما نمشيش شي راك المعروضة ما قلت مالك يلاه معايا وما مشاش معايا ما نمشيش. انا اللي ما خرجتهم قدامي ما نمشيش، انا اللي ما ديتهم الحمام ما نمشيش. وهذا بشهادة الكل، بشهادة جميع الناس اللي يكونوا هنا في الدرب واللي تعرفني. ونزيدكم حاجة وحده وربي شاهد عليا، وهذا شهر الغفران، الا كذبت ياخذ يا ربي مخير في حسناتي. انا الدريه تتقرا في مدرسه ومدرسة جيراننا سنوات، او بشهادة المدير جيبوا لكم. انا قال لي ما يصحبليش انت عمتها، عند بالهم انا ماماها، بشهاداتهم تيحلفوا هما، تيقول يقسم لك والله ما كنا نعرفوك بانك انت عمتها. تعرفوني انا هي امها الحقيقية اللي والدها من كل شيء. اي بشهاداتهم هما تيسمعوني، ونجيبهم يدوزوا live قدامكم يشهدوا بهاد الشهادة هادي، ماشي بعد مني. والدرب كله لا كبير ولا صغير تيشهد بهاد الهضرة. هما يخرجوا من عندي انا الصحافة ويسولوا عليا في الدرب ويقولوا مينا واش عمتها، تيقول لك لا مينا ماماها وملاك بنتي. ولو كون جات بعمري نعطي عليها، لو كون جات بعمري ندس ربي عمري ورد ليا بنتي. داك المكان اللي بكيت عليها والمرض اللي مرضت عليه انا، الله يسمح ليا، الله يسمح لي. انا بغيتو عليها خفيف، انا بغيتو عليها خفيف، انا بغيت حق بنتي، بغيت حق بنتي ما يضيعش. انا تنطالب بحق بنتي وتنطالب بداك اللي جابها لي في الطوموبيل وحطها ومشى. شكون هو ومنين هزها وفين لقاها؟ انا بغيت حق بنتي نشوفو. انا بغيت نطالب بجوج البنات وما صحاباتها ووحده ربي شاهد عليا، ويهزها والديها ويجيبوها عندي وندخل معاهم الجامع ونحلف. بان ديك البنت ديالهم. تنقول فرق عليك مالك، مالك ماشي ديالك، مالك ما تليقش ليك، مالك اللي خلص يتصنب مع الدراري في الزنقة هنا في الدرب عندنا، وربي شاهد على ما اقول، وربي شاهد. تنقول فرق عليك مالك، مالك ماشي ديالك. وما طيح ربي غير معاها في نفس المدرسة، في نفس المدرسة طاحت معاها، وانا خلص طاكسيتهم يمشيو يجيو معاها، ودرجة باها بات وحده فيهم قال لك بنتي اللي بنتنا اللي بلات بنتها، بنتي انا وكانش تعرف داك الشيء. انا بغيت حق بنتي، بغيت حق بنتي كما كان الحال. انا ما غنسمحش وما غنتازلش، وندير جمعيات ونطلع الرباط وما نخلي فين يمشي. حق بنتي ما يمشيش، حق بنتي ما يضيعش، حق بنتي ما يضيعش. داك مول الطوموبيل اللي جابها ليا بغيت نعرفو فين لقاها، مول الطوموبيل اللي جابها ليا بغيت نعرفو فين لقاها، وداك اللي جاب ليها وداك الشيء دارتو. انا بغيت نطلب الخبرة في التليفون، بنتي اللي عندها في التليفون اخر message قرا في التليفون، مع من تلاقات ومع من خرجت ومع من دخلت ومع من مشات ومع من جات. بنتي اللي عندها في تليفونها في الخبرة، وانا تنطالب بتليفون بنتي واللي عندها في تليفونها. جيبوا لي تليفون بنتي ولا كلشي غتلقاو في تليفون بنتي.